السلام عليكم ومرحبا بالجميع، وكنشكركم بزاف على الدعم ديالكم، على les likes و les commentaires اللي كتخليو ليا، وشكرا بزاف كتدعموني في هذه القناة باش تستمر. اليوم غادي نقدم معكم هذا البغرير اللي غزال كيجي بحال الشهد. هذا راني كنت خدامه به مع ال pâtisserie ات، كندفعوا ليهم، كنخدم فيه بانيو كبير ما شاء الله، كي ساهل وبسيط. هذا راه خدمت غير برابعه ديال السميده اللي هي 3 دراهم، خرجت لي هاد الكمية هادي. يعني انا درت معكم هاد الكمية صغيرة باش تقدروا تصايبوها. اما انا لا صورت معكم داكشي اللي كان مثلا اللي كنخدم ال pâtisserie ولا هادي، داكشي كتير بزاف يعني بانيو. وتبارك الله اللي داه من عندهم كيعاود يرجع يدي باكية وجوج وثلاثة. يعني كنحط لهم السلعة في الصباح ولا في العشية كتسالي بالزربه كتسالي ما شاء الله. غزال شو كيجي كي الشهد. كيجي تبارك الله كي الشهد. انا راه كنخدم بربعه ديال المقالب بالبوطه كاملة، كندير 4 المقلات باش دغيا كنسربي. شو ما شاء الله. ضروري ديروا في واحد سريبيته هكا ولا منيديل ولا هادي علاش تحطوه. هنا غنعطيكم المقادير. هنا عندي زلافه ديال السميده رقيقه الصفراء الزوينة، ضروري خصكم ديروا سميده بجي يعني جيدة زوينة، نوعية جيدة. عندي رابعه، غنعطيكم جميع الاسرار كيف ما كنخدموا كيف ما هو هكا. عندي معلقه صغيرة ديال الخميره ديال الحلوى، عندي خمارة حمراء وحده في الرابعة، كل رابعه في وحده، يعني نص كيلو جوج، كيلو لا ربع 3 كيلو 4، وغاديين هكا على حسب الكمية اللي بغيتو ديروا. هنا عندي واحد معلقه صغيرة ديال الملح، راه ما كندير فيهش دقيق الفورص نهائيا، دقيق الابيض ما كنديروش، العسل ولا السكر ما كنديروش، هذا هو الخدمة ديالو. هنا راه غادي ندير 3 ديال الكيسان ديال العنبه في رابعه، وغادي ملي كنكون كنطحن كنزيد الكاس الرابع، يعني رابعه يعني زلافه فيها 4 الكيسان، كل زلافه ديال السميد فيها 4 الكيسان اللي ما عندوش الميزان. صافي هنا غادي نخلط هاد الشيء غير بال fouet هكا نخلطو، وغادي نخليه واحد شوي، واحد 5 دقائق 4 دقائق غير بيد ما وجدت الماكينة اللي غنطحن فيها ولا باش غنطحن، بيد ما السميده تنفخات ليا شوية. هانتوما وهاد ديال السميده خاصو يتطحن مزيان. بغيتو ديروه في الخلاط ديروه، انا هكا كتجيني هاد الخلاط هذا اليدوي كيجيني ساهل، ما كنبقاش عليا قوة الروينه وداك الشيء، كنطحنو غير هكا. البانيو اللي خلطتو فيه كنطحنو فيه، ولكن خاصو يتطحن مزيان. هنا راه زدت الكاس الرابع ديال الماء لان خاص 4 الكيسان في زلافه. المهم خاصو يتطحن حتى يبانوا لك دوك الفقاعات هذوك اللي كيبانوا هكا. المهم فاش ما درتوه في الخلاط، فاش ما درتوه فاش كطحنوه طحنوه مزيان، خاصو يتطحن مزيان. صافي كنغطيه وكنخليه، الا كان الجو سخون كنخليه 15 دقيقة حتى ل 20 دقيقة باش ما يخسرش. الا كان شوية الجو بارد ويامات الشتا ويامات هادي، يامات غير شوية الحال بارد، نص ساعة كنخلي، ما كنفوتش فيه نص ساعة. صافي وكنبدا نطيب. راه ساهل وسريع ودغيا كيتحضر، ومن اول تجربه غينجح معاكم، يعني ساهل. هذا هو القوام ديالو، راه عطيتكم العبار مضبوط، يعني زلافه 4 الكيسان. هنا عندي المقله راه سخنتها شوية غير الدفا، صافي. وكندير فيها البغرير، كندير هادي عندي مقيله شوية كبيرة ماشي من دوك الصغيورين، كاينين دوك الصغيورين تا هما كنخدم بهم، كاينين هاد الكبيرة شوية. كندير فيها مغرفه وكنزيد شوية. نتوما بغيتو يكون شوية غليظ ديروه غليظ، بغيتو تخليوه شوية رقيق خليوه رقيق. ها نتوما راني خليت قدامكم تشوفوا كيفاش من اول بغريره كتجي مشهده غزاله. يعني هاد البغرير ما نشكروش ليكم، يعني راه اللي داه من عندي commande ولا فاش كنحطو في المخبازه اللي كندفع ليها كلشي كيشكر فيه، يعني غزال. ما كيجيش داك البغرير اللي مدقاس ولا ثقيل ولا كيتلصق، ولا كيجي خفيف كيجي غزال. هانتوما غنعاود معكم واحدة اخرى. وغنخليها قدامكم حتى تشوفوها بالعين ديالكم كطيب. هنا راه كنحط في واحد المنيديل، ضروري البغرير يتحط في منديل، حيت الا حطيناه مباشرة في الطبسيل ولا هذا كيعرق لينا وكيتعجن. واخا هذا ما كيتعجنش، ها نتوما كتشوفوا باقي سخون وكنلصق وحده مع وحده والو ما كيتعجنش، كيجي كله بحال بحال تخريقه وحده، كله بحال الشهد تبارك الله ما شاء الله. نتوما نقرب لكم مقلة تشوفوا، شوفوا راه يدي كتبان منه غزال، كيجي خفيف. كله كيجي طيبة وحده، كله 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 وحده على وحده، فحال فحال، كلهم كيجيو فحال فحال. صافي وكنحيدوه من المقيله، كيجي ما شاء الله غزال. كنتمنىكم تجربوه، تخليو ليا التعليقات. ها نتوما نقسم معكم واحد الوحيدة، شو كي كيجي غزال، عسيله ولا شوكولا ولا كل وشنو كيبغي ولا املو، كل وشنو كيبغي. ايوا بالصحة والراحة. نتمنىكم تدعموني في هذه القناة.